كيف ما كتشوفوا، كان هو الشكل النهائي ديال الاطباق ديالنا. هذه البيتزا بال courgette، وهذه البيتزا بالدنجال، وهذه البيتزا ديال البطاطا ديالنا. سيادنا، السلام عليكم. اليوم غادي نوجد لكم بيتزا صحية صالحه للناس ديال الريجيم، ما فيهاش دقيق، بلا خبز، فقط بالخضر وب les ingrédients ديال البيتزا، thon اولا باش ما بغيتو تعمروها، thon، دجاج، la dinde. في هاد الخطوة هادي درنا جوج ديال المطيشات. انا كندير المطيشه بالزريعه ديالها، بكلشي ليها. ضفت عليهم شوية الملحه، شوية الابزار، شوية زيت الزيتون وفص واحد ديال الثومه، وخليتها هنايا كتقلى. وفي هاد الاثناء غادي ندورو، غادي نديرو شوية ديال زيت الزيتون، غادي نديرو ال courgette اللي قطعناها، اللي حكيناها عفوا. غادي نزيدو على شوية ديال الملحة وقليل من الابزار، صافي. وغادي نخليها تصوطا ليا واحد شوية بين ما نحس بها بدات كطيح وانا معكم. ملي كنحس المطيشه بدات كطيب عندي وكتطلق الماء ديالها، كنضيف شوية كيكة ديال الماء، ماشي بزاف، غير الماء اللي غتقدر طيب فيه بلا ما تحرق ليا، صافي. وكنخليها طيب تكمل الطياب ديالها. من بعد ما شربت لينا كاع داك الماء اللي كنت زدت ونشفات، صافي. دابا غادي نطفي عليها وغادي ندوز باش غادي نطحنها. دابا غادي نطحنوا مطيشه ديالنا. ما صوطات لينا القرعة ديالنا وهبطات، غادي نحيدوها جانبا وغادي نجيبو دابا الدور، غادي يجي دابا الدور ديال الدنجال. في نفس المقله ها هي ديما مسوطيه، نحطوها جانبا. نجي الدور ديال الدنجال في نفس المقله، غادي نديرو شوية زيت الزيتون، غادي نديرو الدوائر ديال الدنجال ديالنا. شوية كيكة ديال الملحة، شوية ديال البصل، وغادي نبقاو نحركو فيه حتى حتى هو بحال القرعة. من بعد ما طاب ليا الدنجال، نزل ليا الدنجال في الطياب، كينزل شوية بحال هكا. المهم من بعد ما طاب ليا الدنجال غادي نحطو حتى هو جانبا، وغادي ندوز دابا نسلق دوك جوج بطاطات اللي كنا كبار، اللي كنا نقيناهم قطعناهم. غادي نديرو في الماء طايب شوية الملحة ونخليهم يتسلقوا، صافي. دابا غادي ندوزو نخلطو la pâte ديال البيتزا الاولى ديالنا، la pâte ديال القرعة. غادي نشدو القرعة من بعد ما قليناها، كنخلطوها مع بيضة، البيض على حسب الخليط. نزيد واحد شوية ديال الملحة، شوية القرعة كتكون شوية المذاق ديالها باسل، ماشي بحال الخضر الاخرى. المهم هنا بان لي انه بيضة وحده كافياني. كندوز كناخذ مقيله ما كتحركش، ما كتلصقش، عفوا، كناخذ مقيله ما كتلصقش، كندهنها بشوية ديال الزبدة، زبدة حيوانية، ديما في اطار الاكل الصحي، قليل فقط. من بعد كناخذ هاد القرعة اللي خلطنا مع بيضة، كنفرغها في هاد المول ديال. هاد المقله عفوا. غنبقى نقادها على شكل pâte ديال بيتزا. ونبقى نقاد صافي، كنخليها طيب ديما على نار مهيله، نخليها طيب من الجهة الثانية الاولى ومن بعد كنقلبها. من بعد ما طابت ليا la pâte اللي فيها القرعة والبيض، غادي ندوز ندير sauce tomate. ندير sauce tomate. شوفوا sauce tomate ديالنا كي كتجي خاطره تبارك الله، بحال ديال الزنقة. صافي كندهن المطيشه sauce tomate مزيان ياك، وكنزيد الطون. قليل من الطون، من الاحسن الطون يكون طون ديال الماء، طون ديال الماء مزيان. الناس ديال الحمية صافي. كندير الفرماج احمر بحال هكا. البيتزا ديالنا كتكون سالات، كنخليوها بمجرد ما يذوب لينا داك الفرماج الاحمر صافي كنحيد نزولوها. وبصحه وراحة. ودابا غادي ندوز للوصفه رقم 2 اللي فيها la base ديال la pâte هو الدنجال. غادي ندير الدنجال، غادي نهرس عليه بيضة وحده، غادي نزيد شوية ديال الملح وشوية كيكة ديال الابزار. ناخذ واحد شوية كيكة ديال الزبدة حيوانية ندوزها على المقلاة. من بعد غادي نبدا نستف الدنجال ديالي وحده حدا وحده بحال هكا. من بعد كنضيف البيض المتبقي، كنضيفو على كنلبسو فراغات ما بين الدنجال بحال هكا. كنخليه يكمل الطياب ديالو بحال هكا. كنحاول ندور المقلب بحال هكا بيديا. هكا كنبقى ندور في المقله وكنخليه يكمل الطياب ديالو بهاد الطريقة. من بعد ما قلبناها ها الشكل ديالها كيفاش كيجي. دابا غادي ندوزو باش نديرو ليها sauce tomate ونعمروها بالطون. ها هي من بعد ما درنا لها sauce tomate اللي وجدنا، غادي نزيدو دابا الطون. قليل فقط، من الاحسن ما تكثروش الطون. دابا غادي نزيدو الفرماج. بيتزا رقم 3 غادي نديروها la base ديال البطاطا. من بعد ما سلقنا البطاطا ها حنا دابا كنمعكو فيها مزيان، خاصنا نمعكوها مزيان. كنمعكوها مزيان بحال هكا، نمعكو البطاطا مزيان. نضيفو لها شوية ديال الملحة. بعد ما معكنا البطاطا مزيان كناخذوا البطاطا كنصاوبوا كرات، كرات باليد، كنحطوها على البلاطه ديال الفرن بحال هكا. كنضيفو الطون، كنضيفو الطون في البيتزات كاملين ديالنا. ندوزو للفرماج احمر حتى هو كنضيفوه. صافي كندخلوهم للفرن واحد 10 دقائق بين ما داب غير الفرماج وجدات البطاطا la structure ديالها. صافي هادي كنا نخرجوها. كيف ما كتشوفوا كان هو الشكل النهائي ديال الاطباق ديالنا. هذه البيتزا بال courgette، وهذه البيتزا بالدنجال، وهذه البيتزا ديال البطاطا ديالنا. كنتمنى انكم تجربوهم وبالصحه والراحة. ما تنساوناش من المشاركة وال partage.